الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ما شاء الله. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده
ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى بسم فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى ما
اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ ہر عیب سے پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو رات کے قلیل حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک بابرکت بنا دیا۔ ہم نے جس کے گرد و نواح کو تاکہ ہم دکھائیں اپنے بندے کو اپنی قدرت کی نشانیاں۔ بے شک وہی ہے سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا۔